محارم محشي. البوفيه بالشانزليزيه في اسماك بانيه. Les poissons، les poissons، كتير بحب les poissons، شو بعشق التقطيع والتقديم. بدي شلها راسها واخلي يما عظامها، شو طالع على بالي اكلها. Les poissons، les poissons، بالساطور راح بتصير تصير اثنين. طلع اللي بقلبه ومقليانة بحبها هالسموكي هالنور العين. هاي شغلة كتير بتغريك، قديمة بطريقة كلاسيك، هيك بنحط السموكي عبطنا. هلا بتسلخ الجلد ضربة خفيفة عالبطن وفركة ملح للريحة تتصير طعمتها منيحة. زدتلو الهيئة نسيت وحدة. Sacrebleu، شو هيدا؟ كيف نسيتوا لهيدا السلطعون الصغير اللذيذ؟ Quel dommage، نسيته. بس هيك نحطه جوا الصوص وشوية طحين هو المطلوب. هلا بالعجين بحشيه وبصير شكلك شيء ونيالك انت شو محظوظ. حتكون حلو كتير بصحن الفطر كبير. تورلو mon poisson، au revoir. شو؟ شو هيدا؟ أنا طالعة أشوف لوي أخباره إيه. يلا اطلع هلا وتعارك مثل الرجال. لوي، أنت بتعمل إيه؟ يعني أنا كنت متواخذيني مدام.